شيرات، كي راكم اخوات؟ كي راكم دايرين؟ كي راكم مع صحتكم؟ لاباس؟ الحمد لله يا ربي. ان شاء الله تكونوا ملاح نتوما، ازواجكم، اهاليكم يا رب العالمين. الشيرات، قبل ما نبدا الفيديو ما تنساوليش هذاك ال j'aime والاشتراك. المهم خواتاتي، نصلوا على الحبيب عليه افضل الصلاة والسلام. ونقول لكم خواتاتي، ça y est تعشينا، غسلنا الماعين الحمد لله يا ربي، وبنتي منا نقات كلش. ها voilà خواتاتي، نقات كلش. دوك نفرشو، راهم فوق في السطح خواتاتي. بغينا نديرو هكا، بغيت ندير لهم خواتاتي هكا هكا سهره خفيفة. درت لهم هكا المايز وراه حامي خواتاتي. بغيت ندير لهم هكا السهرة خفيفة. اجاو شو خواتاتي، شوفوا خواتاتي كي جا علامة ما شاء الله. وبغيت نقول لكم خواتاتي، اللي ما يعرفلاش، ديري الزيت، خلوه يحمى مليح مليح مليح، ومن بعد خواتاتي ديروا هذا maïs. شوفوا خواتاتي، تشرو maïs، تشروه 5000 ولا 10 000 يعطيكم بزاف خواتاتي. 5000 5000 يعطيكم بزاف. ديروا ال maïs خواتاتي وتنقصوا له، تنقصوا له يطيب فيه غدا، وديروا الملح خواتي. شوفي كي يجي كيما تاع برا. شفتو تاع برا خواتاتي يعطونا شوية، يعطونا 5000، قد 5000 غير شوية. شوفوا 5000 دارت لي ومازال. المهم ندير سهره هكا لوليداتي. بغيت على بها خواتاتي جيت تفكرت واحد الهضرة. نرجعو نجمع خواتاتي. تفكرت واحد الهضرة على واحد المتتبعه قالت لي انا كيف طيحي صحتك، تخدمي طيحي صحتك في الديار باش تروحي للبيتزيريا باش تاكلي بيتزا. باهي اختي، نجاوبك. انا اصلا باش رحت خدمت على جال بيتزا، وقلتها لكم خواتاتي وصارحتكم. انا اي حاجة خواتاتي راني نبغي نديرها، قبل ما نديرها نخبركم قبل. خواتاتي الاولى من بديت نصلح في ديك الدار قلت لكم ها علاه جيت، قلت لكم جيت على جال بيتزا باش نشريها لولدي. واحد الفئة تاع خواتاتي ربي يحفظهم وربي يعطيهم على حسب قلبهم الزين المخيره، قالت لي شوف راكي حدايا كون شريتها لولدك. وكل وحده قالت لي كون بعثتها لك، وحده قالت لي كون خلصتها لك، وحده مسكينه قالت لي نخلصها لك ونزيد نخلص لك ال ventilateur. بصح وهذه خواتاتي ما حصيتها مسلمة كيفنا، ما حصيتها منهم. على اختي انا رحت تعبت معليش على جال نفرح وليداتي. انا على راني عايشه، انا على راني نتعب في دي دار الدنيا، وعلى راني نشقى، وعلى راني نوض ورانا نطيحو، على رانا نشقاو خواتاتي على جال ولادنا. انا هذيك 100 ولا 200 من نروح ندسها وما نفرحش بها ولدي، وولدي يولي يريك من يشوف البيتزا، يريك على الناس، ولا يشوف واحد اخرين ياكلوا فيها يولي يريك. هذه تبان لك تي normal؟ هذه تبان لك normal؟ انا بوه قلت لكم باللي يصور 100 في النهار، قادر في ذاك النهار فيه مصروف، فيه زيت، فيه قهوة، فيه شحال حاجة، ما يطيقش يجيبها له. راكم تشوفوا البيتزا شحال راهي 180 200، واللي عنده عائلة الله يبارك اللي قلة بيتزا كبيرة، اللي قلة تاع 200 ولا باش تشبعهم. او تجيبي لي بيتزا تاع 80 الف وتقولي لي ولادي ياكلوها، ها مساكن ياكلوا طرف ويقعدوا يشوفوا فيها، ياكلوا طرف وما يشبعوش. انا خواتاتي من نبغي ندير لهم حاجة اللي يشبعوها، اللي من يشوفوها عند الناس ما يريقوش عليها. انا اختي رحت خدمت وطحت ونط وفرحت ولدي والحمد لله يا ربي. عاد ما شريتهاش والله الا قلت لكم خواتاتي، déjà قلتها لكم، قلت لكم مسكينه جابتها لي تل الدار وقالت لي وما كليناهاش، ما كليناهاش. قلت لكم راني طالعه على السطح وغادي نشارك معكم الاجواء. اي خواتاتي والله ما كليناها تما، والله ما كليناها خواتاتي في السطح. قلت لكم تما، قالت لي كوليها في الكوزينة تما، كنت منقيه الكوزينة وكاع، قالت لي هنا تاكليها ولا ما بغيتيش قالت لي ديها لدارك. ايا قلت لهم ناكلوها هنا، قالوا لي واه. كلينا خواتاتي وشبعنا والحمد لله يا ربي. وهنا خواتاتي شوفوا عندي غير ال maïs، كون عندي دراهم خواتاتي، كون عندي دراهم نشري لولادي ال pistache ونشري لهم noix de cajou، لا بغات ما عنديش، المهم نفرحهم ونديروا سهره. معليش خواتاتي، انا اليوم عندنا ال maïs، معليش الحمد لله يا ربي، غير بالقليل نفرحوا وليداتنا غير بالقليل. شوفوا سمعوا الفال خواتاتي، الطراطق تاع ال BM. شفتوا الفرحة خواتاتي؟ انسان مهم ديك الفرحة. شبن عيشو ما عشنا. كاين خواتاتي، كاين اللي ما فهمتش، مانيش عارفه لما عايشين معانا في هذا الوقت ولا ما عايشين مع واحد اخرين، الدورو يديروا له الف حساب. علاه ما فهمتش، علاه بغيت تخلدوا في دي دار الدنيا؟ يمين غادي تموتي، شا اخرتها؟ اخرتها يقيسوا عليك فتاة تراب. شا بغيتي تدي معاك؟ بغيتي تدي معاك دراهم؟ بغيتي تدي معاك ذهب؟ بغيتي تدي معاك سكنه؟ بغيتي تدي معاك l'auto؟. انا المهم الحمد لله يا ربي نفرح روحي ونفرح وليداتي، هذاك هو الصح. المهم انا وليداتي من يشوفوا حاجة عند الناس ما يريقوش عليها، انا المهم نعرف روحي باللي طايقة على ديك الحاجة، انا نروح نخدم ونتعب ونجيبها لوليداتي، انا هذا هو الصح عندي. مادام عندي صحتي الحمد لله يا ربي، طقت ورحت خدمت ووفيت لولادي الحمد لله يا ربي. يكون عندي الثاني كون درت لهم سهره بالكاوكاو وال pistache و noix de coco، شحال تديلي 20,000 pistache، 20,000 noix de coco. هذوك شفتو هذوك خواتاتي اللي راهم يديروه على الجمر، يبيعوا مساكين، شفتو يديروهم هكا، يديروهم هكا، شوفوا يعمروهم كيما هكا هكا في الاخرين، ويديروا وحده حدا وحده، وانتي تشري بالميزان. ها شنو نشري؟ ها نشري لهم قد 20,000 20,000 20,000 20,000 20,000 100,000 100,000 نديرها لوليداتي ونفرحهم. وين راه المشكل يا خواتاتي؟ جبر الخواطر. الا طيقي روحك نتيا باللي مسمومة في قلبك، ما طيقيش تشوفي ناس هكا فرحانين وعايشين غاية، ما طيقيش ما تنجميش، ما تدخليش اختي. ما قلتلكش تفرجيني بالسيف، ما قلتلكش ديري لي اشتراك بالسيف. عندي خواتاتي وعندي جيشي الله يبارك ما شاء الله. يا خواتاتي شنو نقولكم، نشكركم الصباح وحشية وقليل فيكم يا خواتاتي. غير نحل التليفون نلقى التعاليقات ما شاء الله. الله يرزقك مريم، الله يجيب لك الخير مريم، الله يرزقك بالسكنه مريم، الله يعطيك مريم. يا خواتاتي كيما راكم مفرحيني، وشحال من خطره نقولها لكم. شوفوا خواتاتي راني ندعي لكم، راني ندعيكم في صلاتي، وكل خطره نقول لكم خواتاتي ونقول لكم ولكم بالمثل. وبخصوص خواتاتي اللي شحال من وحده راهي تقول لي باللي وحده جات عندي مسكينه في التعاليق وقالت لي انا راني في 5 شهور حمل، انت شحال راكي؟ روحي نقول لك اختي انا مانيش بالحمل، انا الحمد لله يا ربي عندي 4 دريريات، 2 بنيات 2 وليدات، ربي يحفظهم لي وربي يخليهم لي ان شاء الله، وربي يبارك لكم. اي وحده مسكينه محرومة من الذرية يا ربي كي اليوم يعمر حجرها وكي اليوم يرغي في حجرها. انا هدرت على وحده مسكينه متتبعه كتقول لنا كل خطره ادعوا لي ربي، ادعوا لي ربي، ادعوا لي ربي في هذا الشهر نخرج حامل. في هذا الشهر خواتاتي خرجت حامل، دارت ال test تخرج لها حامل، جات مسكينه بشرتني وقالت لي يا مريم فرحي لي بوركي لي، بوركت لها. جيت انا خبرتكم قلت لكم باللي ما تيأسوش من هذه الدنيا، عطيتكم مثل على هذيك المتتبعه باللي ربي سبحانه في اي وقت يرزقكم. شوالا لقي يكون عندكم اليقين ويكون عندكم الصبر ويكون عندكم باللي الثقة باللي ربي سبحانه يرزقك. هذه اللي جيت خبرتكم بها خواتاتي، وكاع عرف حسبتوني بلي راني حامل وكاع اللي تقول لي كلشي مبروك عليك. معليش خواتاتي، ان شاء الله هذا الحمل اللي تمنيتوه لي نتمناوه اللي ما عندهمش ان شاء الله، وكي اليوم ان شاء الله كاع تجوا وتفرحوني. المهم خواتاتي هذا هو كان الفيديو تاعي تاع اليوم. المهم نقول لكم حاجة واحدة خواتاتي، اللي راهي قادرة تقول لي حاجة كلمة اللي تطلع لي ال moral واللي تقلع لي هذا العيا اللي راني نعيا فيه، صح ما عندكمش خواتاتي ما كان له تجرحوني بهضرتكم، والله ما راني نقد خواتاتي. المهم خواتاتي ما تنساونيش بال j'aime والاشتراك وفي ميزان حسناتكم.